السلام عليكم. في الفيديو اللي فات كنا بدينا هاد ليكزرسيس. درنا البارتي الاولى فيه، كنا حسبنا يعني شفنا كيفاش كنحسبوا لي كاش فلو اكتياليزي وكيفاش كنحسبوا لافان. حسبنا لافان. دابا غادي ندوزو نحسبوا يعني لانديس دو بروفيتابيليتي، يعني لي بي. لا فورميل كيفاش كنحسبوا لانديس دو بروفيتابيليتي كيما شفنا لي بي كيساوي لا سوم دي كاش فلو اكتياليزي divisé sur quoi? Divisé sur la dépense initiale. وقلنا عنده فورميل تانية اللي هي من هاد لا فورميل، هي لافان ديفيزي سيغ لا ديبونس انيسيال بليس ان. الى عودنا هنا لافان شحال خرجت لينا؟ لافان خرجت لينا 37,000. 37,000 و 384. علاش غنقسموها على لا ديبونس انيسيال اللي هو 165,000 وغنزيدو واحد. تعطينا لانديس دو بروفيتابيليتي، هو 1.27. لانديس دو بروفيتابيليتي هو 1.27. هادي هي لا ميثود باش كنحسبو لانديس دو بروفيتابيليتي. وقلنا يعني هاد لانديس دو بروفيتابيليتي كيساوي 1.27 الا كان كبر من واحد. فلو بروجي لو بروجي كنقولو ان لو بروجي رونطابل. كنقولوا ان لو بروجي رونطابل. هذه هي لا ميثود باش كنحسبوا لانديس دو بروفيتابيليتي. و لانتربريتاسيون ديال هاد لانديس دو بروفيتابيليتي كنقولوا خرج لينا 1.27، يعني ان بوغ ان درهم دو كابيتال انفيستي، يعني الا خسرنا درهم ديال كابيتال انفيستي، يعني الا استثمرنا درهم تنربحوا فيها 0.27. هذه هي لانتربريتاسيون ديال لانديس دو بروفيتابيليتي. دابا غنمشيو نشوفوا لانديس الثالث اللي هو لو طو دو رونطابيليتي، يعني لو تيغ. نشوفوا كيفاش كنحسبوا لو تيغ. كما قلنا باش نحسبوا لو تيغ كنديروا لا ميثود ديال لانتربولاسيون لينيير. وقلنا في لا ميثود ديال لانتربولاسيون لينيير كناخذوا دو طون، كناخذوا واحد لو طون يعني ديال لاكتياليزاسيون اللي غيعطينا واحد لافان بوزيتيف. وإلا لاحظتوا معايا فاحنا هنايا ديجا يعني حاسبين واحد لافان بوزيتيف، يعني بواحد لوطو ديال 10% اللي هو لوطو داكتياليزاسيون. بلا ما نمشيو نعاودو، يعني باش ما نتعطلوش، بلا ما نمشيو نعاودو ناخدو واحد لوطو اخر باش نلقاو لافان بوزيتيف، ولكن نقدمو بهذا. غنخدمو بهذا. غنقولو يعني بوغ اي واحد كتساوي 10%، يعني 10%. لافان خرجت لينا هي لافان الاولى خرجت لينا هي شحال؟ خرجت لينا لافان هي 37,384. 37,384. عاد فاش كنمشيو دابا خاصنا ناخدو واحد لوطو اللي غيكون كبر من هذا. علاش غيكون كبر من هذا؟ باش يعطينا واحد لافان ثانيه اللي هي نيجاتيف. حنا خدنا 10%، غنمشيو نجربو مع 20%. ناخدو اي دو كتساوي 20%، وغنشوفو لافان شحال غتعطينا. لافان الثانيه شحال غتخرج لينا. وباش نحسبو يعني هاد لافان الثانيه شنو كنديرو لا فورميل. لا فورميل ديال لافان اش كتساوي؟ لافان قلنا هي لا سوم دي كاش فلو اكتياليزي ناقص لا ديبونس انيسيال. حنا هنايا باش غنخدمو باللوطو ديال 20%. غنمشيو نحسبو هاد لا سوم ديال كاش فلو اكتياليزي، يعني غنمشيو ناكتياليزيو هاد لي كاش فلو اللي حاسبين، ولكن بلوطو ديال 20% ماشي 10%. حنا كنا اكتياليزيناهم ب 10% ولقينا لافان هي 37,384. دابا غنأكتياليزوهم بلوطو ديال 20%. كيفاش لا ميثود؟ غنشدو لو كاش فلو الاول، يعني لا سوم دي كاش فلو، غنشدو لو كاش فلو الاول اللي هو 30,000، غنضربوه في 1 زائد لوطو، يعني 1 زائد 20% اللي هي 1 زائد 0.2 اللي هي 1.2. في 1.2 على بويسونس موان، حنا فاش من عام في العام الاول موان زائد لو كاش فلو ديال العام الثاني 46,575، غنضربوها في 1.2 على بويسونس موان 2، يعني حنا في العام الثاني، زائد 78,750 غنضربوها في 1.2 على بويسونس موان 3، زائد
63,000 العام الرابع، 63,150 الكاش فلو ديال العام الرابع هو 63,150، غنضربوها في 1.2 على بويسونس موان 4. عاد فاش زائد العام الاخر هو 55,275، الكاش فلو ديال العام الاخر هو 55,275، غنضربوها حتى هي في 1.2 على بويسونس موان 5. عاد هادشي كامل غنقصو منه لا ديبونس انيسيال. شحال كانت خرجت لينا لا ديبونس انيسيال؟ هي كنا حسبناها اي زيرو، خرجت لينا 165,000، دونك ناقص 165,000. ونشوفو شحال غتساوي لينا. دونك من بعد ما حسبتها في الكالكيل فهي عطاتني ناقص 9415. دونك لافان الثانيه عطاتني هي ناقص 9415. دونك مزيان لقينا لافان نيجاتيف، دونك مزيان غنمشيو هنا نكتبو لافان نيجاتيف اللي هي ناقص 9415. دابا سوبوزون مثلا كون لقينا هاد لافان بوزيتيف، كون لقيناها بوزيتيف غنمشيو نبدلو هاد لوطو ديال 20%، غناخدو شي طو كبر منه، ناخدو مثلا 30% ولا 40% باش نلقاو واحد الفان اللي هي نيجاتيف. دونك هادي هي لا ميثود. دابا فاش كتلقى يعني هاد لي طو كتمشي تطبق العلاقه اللي قلنا لو تيغ اش كيساوي، لو تيغ كيساوي اي واحد، يعني داك لوطو الاول اللي خدينا 10% زائد لافان الاولى مضروبه في لوطو الثاني يعني 20% موان لوطو الاول، لوطو الثاني موان لوطو الاول ديفيزي سيغ لافان الاولى اللي هي بوزيتيف ناقص لافان نيجاتيف، ناقص لافان نيجاتيف هي لافان جوج. وكنمشيو كنعوضو هادي ب 10%. لافان الاولى هي عندنا، اللوطو الثاني تا هو 20% ناقص 10%، ولافان الثاني ها هي عندنا، كنعوضو تنخرجو لو تيغ. دونك فاش غادي نعوضو ديريكتومون في كالكيل. دونك اللوطو الاول هو 10% 0.1 زائد لافان الاولى 37,384 مضروبه في لوطو الثاني 0.2 موان لوطو الاول 0.1 ديفيزي سيغ لافان الاولى 37,384 ناقص لافان الثانية هي ناقص 9,415. دونك ناقص 9,415 هي زائد 9,415. فاش غنحسبو هادشي كامل غيعطيونا هو تقريبا 0.18. دونك لو تيغ هو 0.18 يعني هو 18%. هذا هو لو تيغ ديالنا، احنا كالكيلنا لو تيغ. دونك قلنا باش نعرفو البروجي واش غونطابل ولا لا خاصنا نقارنو لو تيغ مع لو طو داكتياليزاسيون. لو طو داكتياليزاسيون هو 10%، يعني لو طو اكزيجي هو 10%. دونك حنا عندنا لو تيغ هو 18%. قلنا الا كان لو تيغ اكبر من لو طو داكتياليزاسيون، اكبر من لو طو اكزيجي باغ لونتربريز، فلو بروجي غونطابل. هنا عندنا لو تيغ كيساوي 18% كبر من 10%، دونك لو بروجي اي غونطابل. دونك لو بروجي ديالنا غونطابل.